رتل بصورة قاف في القرآن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطابت مماشيكم وتبوأتم من جنان الرحمن مقاعدا. مساء الخير أحبتي أعزائنا المشاهدين في كل مكان. ها نحن ننزل ضيوفا هنا في قرية بوضياف مسجد عمار بن ياسر. البداية كان طبعا بقرية مشتت الحناش، ونحن اليوم ضيوف في مشتت بوضياف تتواصل في مسابقة الليالي العشر من رمضان. نرحب بإمام مسجد عمار بن ياسر الشيخ شمس الدين بن عراب وكل الذين حضروا معنا على حفاوة الترحيب. أولا وقبل كل شيء، قبل أن نخوض في غمار المسابقة، حدثنا قليلا شيخنا عن شهر رمضان وعن فضل العشر الأواخر من رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. بادئا ببدء أرحب بكم الأخ طارق والأخ هلال وأشكركم على هذه المبادرة التي تعود بالفائدة على البلدية بصفة عامة. ثم بعد ذلك نحن نعيش هذه الأيام المباركة، شهر رمضان المبارك، هذا الشهر الذي فضائله عديدة وفضائله لا تعد ولا تحصى، خاصة ونحن نعيش هذه الأيام المباركة، الأيام العشر من شهر رمضان المبارك، التي فيها ليلة هي خير من 1000 شهر. وكان النبي كان من هديه صلى الله عليه وسلم إذا دخلت هذه العشر المباركة جد واجتهد وأيقظ أهله وشد مئزره. فنحن كذلك لابد أن نقتدي بنبينا صلى الله عليه وسلم. كذلك من بين العبادات المستحبة في هذه الشهر في هذه العشر الأواخر من اعتكاف في المساجد، ومن قيام ليل وقراءة للقرآن وتسبيح وتهليل وذكر لله عز وجل. فنسأل الله عز وجل أن يبلغنا ليلة القدر، وأن يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال، وبارك الله فيكم. إذا نخوض مباشرة وندخل في غمار المسابقة، مسابقة الليالي العشر من رمضان. السؤال الأول يقول: ما هي أقصر سورة في القرآن؟ الإجابة بسيطة وسهلة جدا، الأسئلة في متناول الجميع. ما هي أقصر سورة في القرآن؟ ولشيخنا شمس الدين أن يختار. ما هي أقصر سورة في القرآن؟ أقصر سورة في القرآن هي سورة الكوثر. أقصر سورة في القرآن هي سورة الكوثر، والإجابة صحيحة. أعطيه تحية. رتل بصورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء. يقول: ما هي عدد السجدات في القرآن الكريم؟ ما هي عدد السجدات في القرآن الكريم؟ شيخنا اختار واحد. ميروش محمد سراج الدين، الله يبارك، ما شاء الله. وش من سنة تدرس؟ الأولى متوسط. الأولى متوسط. قد عندك معدل؟ 14 فاصل، الله يبارك، ما شاء الله. إذن ما هو عدد السجدات، أو ما هي عدد السجدات في القرآن الكريم؟ عدد السجدات في القرآن الكريم هي 14 سجدة. عدد السجدات في القرآن الكريم 14 سجدة، والإجابة صحيحة. أعطيه تحية. متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان. السؤال الثالث وهو سؤال بسيط جدا: ما هو الطائر الذي تحدث مع النبي سليمان؟ الهدهد، والإجابة صحيحة. أعطيه تحية. قدم له شيخنا هدية. إذن السؤال الرابع يقول: من هو النبي الذي لقب بأبو الأنبياء؟ يحيى زكريا بوغان، الله يبارك. وش من سنة تدرس؟ من هو النبي الذي لقب بأبو الأنبياء؟ إبراهيم عليه السلام. النبي الذي لقب بأبو الأنبياء هو إبراهيم عليه السلام، والإجابة صحيحة. بصورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات. السؤال الخامس يقول:
في أي سورة من القرآن الكريم ذكر شهر رمضان؟ قبل أن نجيب أعطيني الاسم واللقب. إسلام حمدي. إسلام حمدي، الله يبارك. شو من سنة تدرس؟ 5. 5 ابتدائي. شحال عندك معدل؟ 10. شو من سورة؟ سورة البقرة. سورة البقرة، والإجابة صحيحة. أعطيه تحية. متين مد من رب السماء فسما إلى العلياء بالإنسان هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان وهو الغناء. اسم اللقب؟ حمدي زيدان، الله يبارك. وش من سنة؟ السؤال السادس والأخير يقول: ما هو الشيء الذي لا يكتمل شهر رمضان إلا به؟ زكاة الفطر، والإجابة صحيحة. أعطيه تحية. وللقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب. إذن شكرا جزيلا لإمام مسجد عمار بن ياسر هنا بقرية بوضياف الشيخ شمس الدين بن عرار على حفاوة الاستقبال. الشيء الجميل أن معظم التلاميذ ومعظم الذين وجدناهم هنا يملكون الإجابات، وهذا بالتوفيق من المولى عز وجل ومن حرص الإمام. ربي يبارك فيك إن شاء الله، وربي يحفظكم إن شاء الله، ونعود نزوركم بإذن الله العام المقبل إن كان في العمر بقية. قبل أن نختم أعطينا الشيخ كلمة أخير. إذن بارك الله فيكم، نشكركم على هذه المبادرة الطيبة، ويعني نطلب من الجمعيات أو من الشباب أن يفعلوا مثل هذه الأمور، لأنها فيها خير كبير يعود على البلدية وعلى أبناء المنطقة. فنشكركم، وشهر رمضان مبارك، ربي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال إن شاء الله، وأعيدكم مبارك وربي يبارك فيكم. مسابقاتنا مستمرة، نضرب لكم الموعد في مشتت عين السلطان إن كان في العمر بقية. أمل بكم لقاء يتجدد. شكرا جزيلا لكم. خير ختام أحلى كلام. سلام. هي بسيطة للشيخ مسجد عمار بن ياسر بمشتت بوضياف الشيخ شمس الدين بن عرار، هدية بسيطة عربونا منا على المحبة. بالتوفيق إن شاء الله. ربي يبارك فيك إن شاء الله. وهذه ما هيش هدية بسيطة، وإنما هذه هدية عظيمة جدا. ربي يبارك فيكم إن شاء الله. بارك الله فيك شيخ. ربي يسترك إن شاء الله. متين مد من رب السماء فسما إلى العلياء بالإنسان